انه هما كيجريسيو ما تلعبه. راه العرب هما الاكراد، شوف مغاربه الجزائريه هما اللي كيدوا لك حاجتك وسوريين. شوف غندخل معكم واحد الدخله واعره. المهم خوتي كيف ما شفتوا معنا على الفيديو اللي فات بالبناء فيه ورينا لكم الطريق بحال من اسطنبول حتى لإديرنا، فين دوز فين توقف فين تمشي في بلاصه لوطيلات بلاصه كلشي. دابا وصلنا معكم لواحد المرحله اللي زوينه. شنو هي؟ تحسبوا مثلا هاد اللي بحال شي سلسلات ماشي فلوغات وانما هما فلوغات وداخلين فيهم سلسلات. قبل ما تسالي هادي خصك باش نتايا تسنى باش تحط البارتي الثانيه. هادو ماشي بارتيات وانما سلسله. المهم دابا غادي ندور لكم في ايديرنا، غادي نقول لكم بحال باش معروفه ايديرنا علاش كيجوا ليها الحراقه بزاف، علاش كيجوا ليها وكيفاش كيتعايشوا مع الاكراد هنا، وشنو هما الاكراد. الناس كيسمعوا الاكراد كيقولوا راه اكراد مافيا. شوف في هذا الفيديو غادي نوريكم بزاف ديال الحوايج، غادي نوريكم واحد البازار بحال الا جيتي لهنا بغيت تتقدا فين غتسكن، البلاصه اللي يمكن لك تمشي فيها بحال الا بغيتي تقطع، فهمتي. غنوريكم بزاف ديال الحوايج ونقول لكم حتى الاكراد. المهم شوف كمل معنا الفيديو. اول حاجه الا كنتي انت ولا انت اول مره كتشوف هذا السيت خلينا شي سبسكرايب لايك بارطاجي مع صحابك وكمل الفيديو بالرجوله. يلا بيس خوتي. المهم كمل اخوتي هذا الفيديو بيس. المهم اخوتي حنا خرجنا كيف ما كتشوف معانا في واحد الستون هنايا بحال البازار اللي كاين في بايازيت كاين هنايا، فهمتي، بحال داك الشكل اللي كان في اسطنبول واحد كبير. المهم دابا غادي ندورو من هنا، غادي نكتشف معكم هذا العالم الرياضي كيفاش داير هنايا. واخا بنادم كيشوف فينا كيدير بحال الا ولكن انا ما غاديش نتسوق بالله. عرفوا نطلعوا هنا فلوق ناضي داك الشيء النشاط نصاب نتلاقاو شي مغربي هنايا ولا شي لعبه نخلقوها معاه وصافي. المهم اخوتي دابا غادي اول حاجه شنو غندير هي غادي نمشي نقصر، من بعد غادي نكتشف معكم هاد القناتي كاملهم شنو هنايا باش معروف. واخا العالم الرياضي كيشوف ولكن خوكم ما على بالوش اصافي يبان لي في الكاميرا وايلين، فهمتي. كاين هنا بنادم تقدر دوز من حدا المغربي دوز من حدا الجزائري اللي يفهموك شنو كتقول ولكن عادي ماشي مشكل. هاد البلاصه دابا اللي كنتمشى فيها اخوتي هادي واحد البلاصه بحال شارع الاستقلال اكزاكت بحال شارع الاستقلال اللي كاين في اسطنبول، ما كاينش شي فرق بيناتو غير هذا. يعني انا غادي وكنكتشف معاكم، فهمتي. ومن بعد من غادي نجلسوا ان شاء الله في شي بلاصه ديك الساعه غادي نقول لكم الحوايج يعني شنو هما الاكراد. يعني ليسونسيال ديال هذا هما الاكراد شنو هما، فهمتي، وعلاش كيتجمعوا هنايا الحراقه بالضبط. غنقول لكم واحد البلاصه واحد الله دابا يديرنا قريبه لكاع قريبه لجوج دول قريبه اليونان وقريبه بلغاريا وكيجيو يتجمع فيها شي تيتيز. اش نقول لكم بزاف واحد تقرب بلا بزاف صراحه. انا كيعجبني الحال نجي لهنايا سيرتو فوق الثلج. دابا انا في الاول صحابنا واش غادي نجي ونلقى هنايا البرد وهكا وشفت البحر الطقس لقيت 20 درجه، يعني 20 درجه راه سخونيه بصراحه. جيت لقيت هنا بالفري السخونيه يعني وجيت لابس غير تيشورت. راكم شفتوا معايا في الفلوق الاولاني كنت جاي لابس الجاكيطه والعالم هكذا على بالي راه تكون الثلج والبرد وانما باقي. شوف هاد الوقت هي في الزونه المهم غنخليو هادشي ديال الحريق حتى الفلوق ان شاء الله اللي ماجي. دابا غادي نهضر لكم واحد اللعيبه نقولها لكم. الا لاحظتوا اليوم لقيت هنايا خاوي ديال المغاربه ما فيهش العرب بزاف، خاصكم فيه غير الاكراد والاتراك وفيه حتى شويه ديال اليونانيين وشويه ديال البلغاريين، فهمتي. هذوك الدول كامل اللي في الجناب كيجيو يدخلوا هنايا. غير حاجه اللي بغيت نوري لكم الخوت بالنسبه للناس اللي كتقول لكم راه الاكراد كذا وكذا بحالهم راه عباد الله راه بحالنا بحالهم، يعني راه ما كاينش شي فرق بيناتنا. غير هما حاجه وحده كانوا في يامات كان كيقولوا راه الاكراد هادو وانما ملي جيت تشوف راه كتلقى الاكراد غير عرب اقسم بالله مغاربه جزائريه مجموعين سواره هادوك هما الاكراد. اما الاكراد الاصليين والله ما ياديو بالله العظيم. علاش؟ حيت انا قلبت وسولت بزاف الناس. دابا تلاقيت مع بنان كيقول لها اخي اشنو تلاقيت مع واحد في اوطيل قال لها شنو كاين. دابا شنو الحوايج اللي نفسر لكم. حاول نهار اللي تجي
انا نقول لكم ماشي لعيبه، حاول انك تعلم شي لغه، اللونغ اللي بعدا خوتي باش نفكها لكم كامله. اللونغ اللي هي اللي غادي تفكها لكم هنا، اما ما غاديش تفكها لكم لا تركيه لا عربيه لا فرنسيه لا اسبانيوليه لا تلعبه، ولكن الا دويت انجليش غادي تفكها مزيان. نو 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 نو, نو. قالت واش كنصورها هادي وهي تخباها. غادي نهبطوا لواحد البازار، واحد السوق هنا معروفه هو كيفتح، غادي ندوروا فيه. وباش باش نكمل لكم اخوتي السوجي اللي كنا كنهضروا فيه بالنسبه الاكراد راه انسان عادي، راه ماشي شي وحوش ولا شي لعبه، راه بحالنا بحالهم بنادم. غير هما كيف كيقولوا يعني كيقول لك كيكريسيو كيدير لك حاجتك هكا، لا هما كيكريسيو ما تلعبه. راه العرب هما الاكراد، شوف مغاربه الجزائريه هما اللي كيديروا لك حاجتك وسوريين. ولقيت قبيله في لوطيل ملي بغيت قلت له قالت لي مولات لوطيل راه كاين واحد في الشومبر الفوق كردي الا بغيتي تسكن معاه يعني وعاد تخلص النص. قلت لها لا احسن لي شومبر بوحدي. هي هذيك ملي مشيت لقيتو كردي عراقي واحد الله عمرها سلعه صاحبي ما تلقاش صاحبي واحد السيد في شكال كالم كذا حتى هو فهمتي راك تما كيحرك ما عليناش. المهم اخوتي الاكراد راه عادي باش ما تدوش عليها شي صوره وهكذا. وبغيت نفسر لكم ثاني واحد اللعيبه من نقول لكم اخوتي هاد الفلوغات اللي تلقاونا غادي ندير هنا تلقاني كامل ندير فيهم الكمامه. عرفتي علاش؟ حيت يديرنا ماشي بحال اسطنبول بصراحه الله، يديرنا ماشي بحال اسطنبول، يديرنا مجموعه فيه الدول كامل اللي هنايا على واحد الحراسه اللي في شكل ديال بصح. اما اسطنبول كنتو كتلقاوني ان الكمامه ما دايرهاش نورمال كيما نديرهاش، يعني ما غاديش يهضر معايا شي واحد حتى الا كاع هضر معايا يعني عاد تفكا معاه. هنا ما تفكاش معاه والله ما تفكا معاه. غير قضيه عاوتاني باش تعرفوا على يديرنا خوتي، يديرنا واحد الفيلاج اللي صغير ولكن فيه بوليسيه، يعني فيه البوليس ماشي بحالنا حنا كتلقى عندنا بلاصه صغيره وما كتلقاش فيها البوليس كتلقى فيها الجدرميه. هما خوتي غادي نحاولوا نقطعوا هذا العالم الرياضي باش ندوزوا للفاصل الاخر باش ندخلوا لكم للبازار ونقلبوا شي شويه ثاني. المهم تلاقاو في البازار خوت. هذا هو البازار اللي قلت لكم احنا دخلنا ليه دابا. يعني بازار بالعربيه ديالنا هي السوق، شي سوق كبير يعني في شي مدينه عندكم معروفه في المغرب ولا في الجزائر ولا في اي بلاصه بحال هكا كيبيعوا الخضره هنا كيبيعوا العالم. واحد البلاصه عاد كنا فيها اللور هنايا كيبيعوا فيها الحوايج واحد قداش تبارك الله. انا صحابني واحد التريب صغير وكندخل كنلقى واحد العالم لقدام ولكن ما بغيتش نفلوغي تما فيه الصداع بزاف. راكم عارفين شي حاجه كتكون مغطيه يعني شي قاعه مغطاه وكيكون فيها بزاف بنادم صداع سيرتو ما هزش الميكروفون. راه تكونوا ملي كتفرجوا في الفيديو كتسمعوا واحد الميكروفون ما جبتوش معايا باسكو خليتو السيمو بغا يصور به شي حاجه داكشي علاش. دابا غادي نمشي لكم لواحد القنت زوينه خوتي، هذا كيتمزق كيبيع الكبال. بغينا نقصيو هنايا الكبال ولكن فريه عندهم فهمتي ديجا كليتو والله العظيم فريه كيطيبوا بواحد الطريقه بالماء والملح كيف ما كنديروا حنايا. ملي شفت واحد الناطين واحد الولد في المكسيك كيطيبوا بواحد الطريقه زوينه كيديروا لها فرماج كيديروا لها شي لعيبات زوينين. ودابا فراسك واقيلا بان لهم انا الوحيد اللي كنهضر بواحد اللهجه اللي عجيبه يعني ديال بصح ما كيفهموش شنو كنقول. دابا المهم اخوتي يعني وصلنا معكم للاخر ديال هذا البازار. كيف ما قلتوا معنا راه بحال اي بازار يعني في تركيا كامله بحال ايديرنا بحال اسطنبول انقره يعني كلشي بحال غير هي كتشوف معنا الناس هنا ناشطين نشطوا معاهم حتى حنايا. المهم اخوتي غادي نسالو لكم الفلوق ديالنا في واحد البلاصه اللي زوينه ديال بصح، غادي نشاركوها معكم في واحد القنت اللي واعره غير هي غتسناو معنا واحد البلاصه هي فاش غنساليو الفلوق ديالنا ضروري. ولكن تسناو الفلوق الثاني هو اللي بغات تبلبل فيه ديال بصح اللي من ورا هذا. علاش؟ حيت غادي نساليو الفلوق ديالنا في واحد القنت هي اللي فيها داك العالم. عرفتي شي تيتيزات دابا جايين عرفتي من البعيد قالت لها شوفي شنو كيدير هذاك. عرفت ليها انا شنو كدير ولكن ها هما دابا قربت ليهم مزيانهم يا صاحبي هما فهمتي هما كيضحكوا. المهم قلت لكم شوف غادي نسالوا الفلوق ديالنا في هذه البلاصه بالضبط فغادي نسالوا الفلوق ديالنا. عرفتي علاش قلت لكم هذه البلاصه بالضبط؟ ما غاديش تفهموا خاصكم تسناو حتى الفلوق الاخر وغادي تعرفوا علاش. انا نديكم كاع مازال قدام باش زاد نزعمكم شي شويتين باش تسناو البارتي ان شاء الله الاخرى اللي جايه. يلا زاد فراسك طاح ليا شارج ديال الكاميرا ولكن نورمال. البلاصه اخوتي اللي غادي نوريكم دابا هي فين غيسالي الفلوق ديالنا ان شاء الله تعالى. باش تسناو الفلوق الاخر اللي جاي تسناوه ضروري حيت فيه شي حاجه اللي بزاف منكم كيعرفوا دوك جوج القنطرات اللي في ايديرنا يعني اللي كيحرقوا منهم اللي هي هذه القنطره الاولى. هنا فغادي يسالي الفلوق ديالنا غادي تسناو الفلوق ان شاء الله اللي جاي من وراه فيه شي حاجه بزاف شي حاجه اللي فريمون كيتسنى اي حراق ولا اي واحد باش هنا تعرفوا شنو هما الحوايج اللي خصك تعرف ان في ايديرنا هما هاد الحوايج. المهم
تسنى الفوق الجاي. وما تنساش شي سبسكرايب اخويا الا كنتي انت ولا انت اول مره كتشوف هذا السيت، خلينا نسيب سبسكرايب. او بيس ليكم.